اليوم درت لكم شطيطحة لحم بقري كيما يديروها الجدات، باللحم طري، صوص معسل ومركز وتتبيلات شهي من غير مبالغة. وبوراك اليوم جا خفيف مقرمش ومشمخ ومليان بنة، ما عندي ما نقول لكم، تبعوني نوريكم طريقة تاعها. نبداو بشطيطحة اللحم. بسم الله. هنا عندنا حبة بصل مرحية، عندنا الزيت، عندي فلفل الكحل، عندي الملح، عندي راس الحانوت، عندي سكنجبير، عندي قرفة، عندي شوية سكر، عندي لهنا مغرفة تاع سمن، زوج سنينة تاع توم وطماطيش. لهنايا في الكوكوطة درت المغرفة تاع السمن، درت الزيت. لهنايا نخلط البصل هذاك نقليه مليح حتى يذبل لي مليح، ونجي ندير له الثوم، هذوك زوج سنينة تاع توم. ونقليهم مليح. ومن بعد نجيب اللحم تاعي اللي نسيت ما صورتهولكمش في الاول، نحطو في القدره هكذايا ونقليه. لهنايا نخلي اللحم تاعي يتقلى لي مليح، نغطيه ونخليه يتقلى حتى يعطيني اللون هذاك الذهبي. شوفوا لي لهنا بعد ما تقلى لي اللحم تاعي عطاني هذاك اللون الاحمر اللي كنت نحوس عليه. وهنا ماما كانت قدامي طيب في الشوربة، شوفوا لي شحال بنينه، يعني عطات واحد الريحة بزاف شابه في الدار. لهنا جبت المغرفه تاع طماطيش، ما درت لها شوية تاع السكر هذيك، وبديت نخلط فيها نقلي فيها شوية باش تروح لها هذيك القروصيه تاعها. وبعدين نجيب نحط les épices تاعي كامل. درت لها الفلفل الكحل، الملح، درت كلش. دوكا انا نخلطهم ونخليهم يتقلاو لي شوية. انا غطيتهم وخليتهم يطلقوا هذيك البنه، واحد الريحة هاي في الدار بزاف بنينه. انا لهنايا جبت الماء سخون وبديت نمرق حتى تغطى لي اللحم تاعي. انا لهنايا درت كبابه كانت عندي درتها، الا كانت ما عندكمش normal تقدروا ما ديروهاش، انا ما صورتها لكمش من الاول parce que ماهيش ضرورية، بصح تعطي بنه. كبابه يديروها للشطاطح، يديروها للمتوم، يديروها تجي بزاف بنينه تطلق بنه. دوكا انا هنا نغلق الكوكوطه تاعي ونخليها طيب في غرضها. شوفوا لي هنا بعد ما طابت لي، شوفوا لي هذيك المرقه كيفاش ولات، اللحم ولا طايب زبدة. انا لهنا راني عندي لكم مكون بزاف شباب. درت لهنايا شوية زبيب كنت خليته في الماء واحد 5 دقائق 10 دقائق رميته، ودرته لهنا وخليته واحد 5 دقائق يغلي في المرقه هذيك، يعني والله غير يعطي بنه بزاف شابه. ومن بعد لهنايا نجيب المعدنوس ونرشو كيما راكم تشوفوا لهنايا. والله صدقوني جربوني، انا عندي زروحيه، عندي كمون، عندي اكلي. شوفوا عندي انا مدخن، عندي normal، عندي ملح، فلفل كحل، بصل وثوم واللحم تاعي. لهنا في مقلة درت شوية تاع الزيت، حطيت البصل والثوم يتقلاو لي شوية، قليتهم لي حتى يذبل لي داك البصل. ومن بعد نجي نرمي اللحم تاعي لهنا هكا ونبدا نقلي فيه. لهنايا نقليه هكا مليح. ومن بعد نجيب لهنايا زروديه هذيك les épices ونخلطهم مع ال viande تاعي. ولهنا جبت كريمة الطبخ، كريمة سائله، درتها لهنايا في ال poulet haché تاعي وخلطتها مليح. جبت لهنايا الفرماج، حطيت الفرماج هنايا وحطيت زيتون ومعدنوس وقليتهم لهنا، خلطتهم مليح مع ال poulet haché هذاك تاعي. شوفوا لي لهنا كيفاش ولا القوام بزاف بنين ومشمخ، يعني ما عندي ما نحكي لكم، الصورة تعبر عن نفسها. جربوه وما كوش رايحين تندموا، والله غير تجربوه. لهنايا جبت الديول تاعي، ندير معكم لهنا حبه. انا حطيت la farce هكايا، انا درت، شوفوا كاين اللي حبه ديول قسمتها على زوج، انا كاين اللي درت بوريك تاعو خشين، اللي حبه رقيق. انا لهنايا درت هذه حبه complète، ودوك نوريكم كيفاش درت الحبة النص. هذيك ورقة ديال قطعتها على زوج، وكيف كيف درت la farce وطويتها هكا ولويتها وحطيتها. من بالنسبة لطريقه الطياب، ديروا مقلة فيها شوية زيت وقلوها وخلاص، ما كاينش اللي ما يعرفش يقلي البوراك. لهنا شوفوا لي شطيطحه تاعي كيفاش جات بزاف شابه، والبوراك تاعي لهنايا. دوك نقسم معكم حبه تشوفوه بلي جا مشمخ من الداخل وطري ومقرمش وبزاف بنين. شوفوا اني صوره تعبر عن نفسها. سيوه وجربوه والله ما راكم رايحين تندموا، وما تنساوش لي تسيه ترد لي بالخبر. انا كاينه وحده دوموندات لي البوراك، قالت لي كيفاش ديري عطينا farce تكون مشمخه. كما انا ما بخلت عليكم والو، نتوما ثاني ما تبخلوا ليا بحتى حاجة. خلوا لي رايكم في التعليقات، ديروا لي les j'aime وبارطاجيو les vidéos. سلام.